اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عسلامة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. نتأسف مرة أخرى على صوتي خاطر مازلت عندي برد وزادة على الغياب الممتد، وإن شاء الله باش نقصوه الفترة هذه ونرجعوا لنشاطنا المعتاد. كما قاعدين تشوفوا اليوم حضرنا مع بعضنا الفريكاسي التونسية، أكلة من الشارع التونسي ومن البيت التونسي كذلك، نحضروها للصغيرات وللكبار، حاجة نحبوها الناس الكل. المكونات متاعها تو تشوفوها في بقية الفيديو، والمراحل متاعها زادا كيف كيف. إذا كانت تحبوا تشوفوها كيفاش تحضر ادخلوا الفيديو وشاهدوه الكل، تو تشوفوا طريقة تحضير العجينة متاعها مرحلة بمرحلة، والمكونات اللي باش نحتاجوها للحشو متاع الفريكاسي. تو بقالي كان نذكركم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتعملوا اعجاب وبارتاج، ويلا بينا نمشوا مع بعضنا نشوفوا طريقة التحضير متاع الفريكاسي. أصدقائي، كما شفنا في مقدمة الفيديو اليوم باش نعملوا أكلة من الشارع التونسي، أكلة تتسمى تقليدية اللي هي الفريكاسي، ومعروفة في العالم الكل. في تونس يجوها من بلدان الكل ويحبوا ياكلوها ويحبوا يجربوا الفريكاسي التونسية، واشتهرت في بقية البلدان العربية لكن ما يطبقوهاش بحذافيرها كما نعملوها في تونس. إلا هنا شنو باش نحتاج؟ عندي رطل فرينة ورطل سميد رطب، واليوم باش نذوقوا الفريكاسي من يديات اختي. لهنا عندي كما قلنا الفرينه وسميد رطب. باش نحتاجوا لشنو اخر؟ باش نحتاجوا للخميره الفوريه هذه، باش نحتاجوا للماء يكون دافي، ما يكونش سخون برشا خاطر يقتل الخمائر، وما يكونش بارد خاطر ما تتخمرش. باش نحتاجوا الخميره الفوريه، ماء دافي وملح. يلا بينا نشوفوا بقيه المكونات والمراحل اللي باش تمر بها العجينه. قبل ما نبدو في عملية العجن لازمنا نمزجوا الفرينة مع السميد الرطب مع بعضهم هكاكا باش كي تتعجن تجي عجينة واحدة متماسكة. تو باش نحطوا الملح، والملح ديما حسب الرغبة وحسب الذوق متاع كل إنسان. نمزجوهم الكل. الملح مازال معناها الفرينة والسميد الرطب مازالوا شايحين، مزجنا معاهم الملح. واكيد ما ننسوش المغرفه الصغيره نتاع السكر مع الخميره. علاش السكر؟ خاطر السكر يعزز عمليه التخمير، يخلي عمليه التخمير اسرع وزاد تعطينا نتيجه افضل. يعني نمزجوا الخميره مع مغرفه صغيره نتاع السكر مع الماء الدافي. الا هنا شنو باش نعملوا؟ عملنا حفره في الفرينه والسميد كي مزجناهم مع بعضهم، وحطينا السكر مع الخميره، وباش نزيدوا عليهم الماء الدافي ونبدو عمليه العجن شويه بشويه. توا باش نصبوا عليهم الماء الدافي. علاش؟ الماء الدافي مع الخميره مع السكر يتفاعلوا الكل مع بعضهم يعطونا نتيجه برشا برشا تحفونه، خاطر اذا كان تحط ماء سخونه راهو يقتل الخمائر. الماء نأكد انه لازم يكون دافي، ما يلزمش يكون سخون، خاطر راهو السخانة تقتل الخميرة، الخمائر تقتلها. كما تعرفوا الخميرة فيها خمائر تتفاعل مع الماء الدافي ومع السكر وتعطينا نتيجة ياسر مزيانة. في الاول نحاول انه الماء يوصل للحبيبات نتاع السميد الرطب نتاع الفرينة الكل، ومن بعد تو نبدو نعجنوها. نرجعوا في عملية العجن. بعد ما عجلنا مدة معينة تو باش نصبولها شوية زيت، مش برشا، باش نصبو شوية فقط، ونكملو نعجنوها لين العجينة ترتاب في يدينا. نكملو نعجنوها كي نوصلو للنتيجة النهائية نرجع لكم. توا باش نحطوها في الحكة ونغطو عليها باش نخلوها مدة تتخمر. الحكة قبل ما نحطو فيها العجينة نصبو فيها شوية زيت هكاكا باش العجينة ما تلصقش معناها وتعطي نتيجة أفضل من بعد.
توا باش نحطوا فيها العجينه نتاعنا ونسكروا عليها وندهنوها زاده من فوق بالزيت باش من بعد كيف تتخمم ما تلصقش في الغطاء من فوق. باش نسكروا عليها بالغطاء ونخلوها مده تتخمر كيف تتخمر ساعه او اكثر شوي خاطر الطقس بارد. كيف تتخمر ونوصلوا للنتيجه النهائيه نرجعوا ونشوفوها مع بعضنا. وفي الاثناء هذيا باش نمشوا نحضروا الحشو اللي باش نحشو بيه الفريكاسي نتاعنا. وهذه العجينه نتاعنا بعد ما تخمرت شوفوا كيفاش طريه، ما تجيش مثالك سايله على الاخر وما تجيش شكل كاسحه، تجي طريه شاده روحها. وتوا باش نبدو نقلوها، فقط باش نستنوا الزيت يسخن شويه ومن بعد نبدو نقلو كعبات الفريكاسي نتاعنا. الحجم نتاع قطعه وكعبه الفريكاسي حسب الرغبه، فما ناس تحبها تبدا كعبه كبيره وفما عباد تحبها متوسطه الحجم المعتاد اللي معروف في السوق التونسي نتاع الاكلات السريعه. ما نغلطوهاش، ما نعملوهاش خشينه. تو باش تحلها في شكل بيضاوي بالطريقه هذه ونترقوها ونجي من داخل فارغه وتجي بنينه طيب من برا ومن داخل. من برا تجي مقرمشه وحمراء وبنينه ومن داخل تجي فارغه وطايبه بالطريقه هذه. ما نخافوش، ما نقولوش راهي باش تجي جويده، راهي باش خاطر العجينه خذات حقها في التخمير باش تتخمر ويجي الشكل نتاعها بنين ومزيان. شوفوا هي الكميه اللي خذتها الكوره مثال قدر 50 جرام او اقل شوي تاع عجينه، تكورها بالطريقه هذه تحلها كشكل بيضاوي ومن بعد تفرطحها ولا كيفاش معناها تردها كأنه باش نحل خبزة، لكن ديما نحافظ على الشكل البيضاوي بالطريقة هذه. وهذوما بعض من المكونات، ماهوش مكونات الكل. هذا الزيتون، هذه الهريسه بعد ما حليناها بشويه ماء. الهريسه هذه فاوحه ما نستحقوش انه نفوحوها من اول وجديد، فماك الهريسه تبدا اللون نتاعها اشقر، هذيك تبدا ما هيش مفوحه بالباهي نزيدوها شويه تابل وكرويه، لكن هذه بما انها فاوحه فقط من كيتا زيت زيتونه وشويه ماء تجي فاوحه وبنينه على الاخر. هذه زاده معدنوس نعملوا فيها رشه معدنوس. وهذه البطاطا المسلوقه بشويه كركم وشويه ملح تزيدها بنة على بنة. وما ننسوش زاده العظم او البيض المسلوق. وما زلنا باش نزيدوا الثوم. وهذه العجينه ما زلت تحل فيها والزيت قاعد يسخن على جنب. لازم الزيت كيف نحطوا فيه كعبة الفريكاسيه او نحطوا فيه العجينه ما زالت ما طابتش لازم يكون الزيت سخون. ردوا بالكم تحطوا فيه زيت بارد. اول حاجه تشرب الزيت بكميات كبيره، وثاني حاجه تجي كاسحه ما تجيش بنينه، وثالث حاجه تنجم تلصق في قاع المقله او الاناء اللي باش تعملوا فيه. هذوما المكونات ما عدا التون، مازال ناقص التون باش نزيدوها التون. فما عباد تحب حاجات اضافيه تزيد فيها، مثل تعمل سردينه او سردينه معلبات نحكوها المعلبه، او يزيدوا زاده اضافات، هذيك راهي حاجه اختياريه كما يزيدوا الفروماج المكعبات او المثلثات. وفما ناس زاده تزيد سلطه مشويه او تزيد المايونيز، هذيك حاجات اختياريه. لكن الفريكاسي التونسيه التقليديه المعروفه في الشارع التونسي وفي الدار التونسيه هذوما هما المكونات: زيتون مع هريسه مع معدنوس مع بطاطا مسلوقه مع بيض مسلوق مع تون. توا باش نمشوا نقلوا كعبات الفريكاسي مع بعضنا. الزيت سخون وهذه كعبات الفريكاسي نبدو نقلوا فيهم. ونحطوا معها الكعبة الثانية. كيف نقلبوها او كيف نبدلوها على الجهة الاخرى تو نوري لكم
الكعبات كيفاش يعملوا، لكن حبيت نوري لكم شو كيفاش بدات تتنفخ، يعني بدا الحجم نتاعها يضاعف. اختو كيفاش على جنب بدات تنفخ الكل باش تنفخ، والكل الحجم نتاعها باش يضاعف وتولي بومبي. تو كي نقلبوها على الجهه الاخرى نوري لكم الفريكاسي كيفاش باش تكون. اختو هي كل ما تحط عليها الزيت كل ما الحجم نتاعها يضاعف وتزيد تكبر وتخمر. نرجعوا بعد شويه ونشوفوها. مواصلين في عملية القلي متاع كعبات الفريكاسي. وقت اللي يكملوا الكل تو نشوفوهم مع بعضهم الكل قبل ما نبدو نعمروهم، قبل ما نبدو نحشوهم معناها. هذا هو الشكل متاعها كيف تطيب في الزيت، تبدا حمرة بالطريقة هذه. باش نكمل الكمية الكل، بعد ما نكملهم نرجع نعمروهم مع بعضنا ونشوفوهم من داخل كيف نحلوا الكعبة من داخل نشوفوها كيفاش ما تجيش معجنة وما تجيش زادة يعني تتقرمش من داخل، لا تجي طايبة من برا مقرمشة ومن داخل طرية وطايبة بالباهي. توا باش نبدو في نحشو كعبات الفريكاسي. بسم الله نحلوهم وهو مازالوا سخانة، الكعبة مازالت تبدا مازالت سخونة. شوفوها من داخل ريتوها منفجة وفارغة، وزادة كي تلقوا هاك الفراغات هذيك تعرفوا ان هي طايبة في حقها وما هيش معجنة. وشوفوا البخار مازال طالع. اول حاجة شنو باش نعملوا؟ نجيبوا الهريسة بعد صلحناها هكا، نجيبوا الهريسة اللي قلنا اللي هي الهريسة هذه متاعنا فيها وطبيعتها ما نستحقوش انه نفوحوها، لكن اذا كانت الهريسة الشقرة هذيك تتفوح بشوية تابل وكروية. هذه فيها فقط شوية ماء وشوية من زيت زيتون. فما شكون يحب فيها شوية فقط هريسة وفما شكون يحبها مشخشخة بالهريسة. نجيب التون كما قلنا نحطوا فيها شوية تون، انتم الكمية اللي تحبوها بيان سور. ما ننساش البطاطا المصموطة، نحط فيها بطاطا مصموطة. ما ننساش زادة العظم او البيض المصموط او المسلوق. رشة المعدنوس اللي لا غنى عنها، يعني تفوح على الاخر. وكعبات الزيتون، وهكا تكون كعبة الفريكاسي متاعنا حاضرة. شوفوا هاك البنة وهاك المنظر، هي منظرها فقط يشهيك تقولك كوني حاجة بنينة على الاخر. باش نكملوا نحشو كعبات الفريكاسي الكل بنفس الطريقة، ومن بعد نشوفوهم مع بعضنا الكل مع بعضهم في طبق التقديم. استنونا هنا راجعين. هذه هي وصفتنا لليوم. حضرت حاجة بنينة تعمل الكيف، حاجة تقليدية وخفيفة وتحضر ويحبوها الكبار والصغار. كأنها ساندويتشات لكن ميني ساندويتش معروفة في تونس، حاجة بنة على بنة. ننصحكم تجربوا الوصفة هذه، ما كومش باش تندموا، وخاصة اللي هي تنجموا تعملوها أقل من هذه، تعملوها صغيرة جملة وإلا لا صغيرة طول. علاش؟ خاطر تجي في أعياد الميلاد وتقدموها كسالي في أعياد الميلاد كما البطبوط الميني بطبوط. زاد تعملوا ميني فريكاسي، علاش لا؟ فكرة الأعياد الميلاد حاجة سالي وبنينة على الآخر. توا أصدقائي وصفتنا كملت وحضرت، إن شاء الله تعجبكم وإن شاء الله تحضروها. ما تنسوش إذا كان عجبتكم وصفتنا لليوم، وإذا كان أول مرة باش تدخل القناة وتزورها، ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل إعجاب وبرتاج. وتوا بقالي كنتمنى لكم يوم سعيد ونقولكم بسلامة.